ولا غادي يموت تماك شي واحد ولا يتجرح تماك شي واحد عاد غادي يدخلوا. حنايا كنطالبوا منكم من المنبر كنقولوا لكم الله يجازيكم بخير، نوضوا دخلوا ديروا الحل، قسموا السوق، نعطيو لكل ذي حق حقه، اللي عنده شي بلاصتو يديها معززه مكرمه. كيف يعقل واحد دا 5 6 واحد ما عنده حتى بلاصه. والغريب في الامر راه ولاد الساكنه هذه نتاع مدينه ازغنغان. هادشي راه عيب وعار، لذا كنتحملوا المسؤوليه الاوليه للمجلس البلدي، للمجلس للمكتب نتاع البلديه، رئاسه المكتب البلدي يديروا الخدمه نتاعهم، ما يسيسوناش هنايا الملف نتاع هذا السوق ما يديروا فيه بو السياسه. راه دخل فيه السياسه في هذا السوق، ما دخلونا بو في السوق فيه السياسه. هذا غادي يجيب لي الاصوات ولا هذا غادي يجيب لي الاصوات. هادشي ما بغيناش في مدينه ازغنغان على الظهر نتاع الفقراء والكادحين. هادشي ما بغيناش. نشيرو نقصبوا الملفان السوق هذا يسبب السياسه. نشينا زي بوبريزن مره كان الخدم وتجيب باك صاحبين كذا. لذا نقارسن المسؤولين كان يقين الخدم نتسم قالوا حل 6 دقائق نوحل فضح ما زغنغان قع ذور نترا غنغز جروبا قو ذور نترا غنغز حرام جروبا من لن الظلم من لن الحقره. شنو غنصبوا الحقره ذاك بزغنغان وهذا غيتعجب بورحال. لذا نقارج هيا رئيس البلديه كاكر خدمتنش والباشا مدينه ازغنغان نوض دير الخدمه نتاعك الله يجازيك بخير. وإلا دانيتي خانق الشعدانيتي الله يحملكم الوالدين. لا الصفحة نا بيسي جينجا اوريجينال، لا الصفحة من ازغنغان مباشر يحرمني ديال القائمين خاصن ثني حفظ سيد ربي ما مش نلقى ما مش النادي مش غاني نغزل. الغاية هو اي مكسب يحتاج يتنديت مزغان ادي دور وعلى نقتهم ليبو ويتسمى وغينيني وغيسيورني كذا. الغاية هي المكسب أيري إثندين تاني خان غي عزل الوطن غي خان غي عزل. ما مشينا ثم سليمان مشينا لمي نسوي كمستهلكي قضية الإعداد السوق الأسبوعي عند مدينة مزغان نسوي بحرقة نضحى ساس حفنا ساس المال الخاص الزريوي ذي الدار ديال الحقرة ويتي تقل باش نوضح الأمور. الحقرة ويتي تقلنا 28 زن يتقيت المجلس البلدي باش واخا غيتحشى يجي الأعضاء غيتجر زمام الأمور في المسؤولية التامة كما يسمى بالسوق الأسبوعي لأزغنغان. المتتبعين غنغدا نشقي متأكد كل التأكد بأنه الإخوان اللي جاو متتبعين الأخوات ثني حفظ سيدي ربي غاصن يجي الإلمام ني غاصن المعلومات الكافية ني الكرونولوجيا القضية السوق الأسبوعي زي نهار من الزوار حتى نهار التصميم ذا يعني توالى نشان حوايج دانيتا. نعم التصميم ذا توالى أشان حوايج من تسمى وراء الشاشات اواني كاميرا ثني اواني الصفحات، ولكن المعلومات الجانيش الحقيقيه شمارات توقع سنه التحريف. يوذن كان المتتبعين نشتمني غادي يفهمن يتوقع سنه التحريف من زي واسين شامين توقعا ذي ارض الواقع نيشه باش نفهموها. مشينا مشني الخوعاد مشينا ثم سليمان باش قاني حرام مارا ارمين كمستهلكين متضررين زي القرار المشحف يلقى المجلس البلديه باش يعدم السوق ابتداء من سنة 2010 أوانس 2014 تنقيل أوانس 2017 أوانس 2018. المهم عقد من الزمان نثني تنظم السوق الأسبوعي مزغنغان باش تصارفنا إلى 28 ماني تصارفهم إما غاسو تولسا إما غرابع. المهم السوق غيترمي بوك زنغان باش واخا غيتحشر هذه الجل السوق أعدم من طرف المجلس البلدي باش نيري واضحين. نهار نغيد نضفايضنا لمدة 9 أشهر كانت التجار كان المستهلكين كانت 4 الفعاليات وقعت العريضة باش أبيري السوق مزغان. جميع الطرق الحمد لله ماشي سليمان مرة تنهضر مرة تسغوي الصفحات عاونت كي الدور من سنة الإعلام البديل. الإخوان التجار المستهلكين على حد سواء لأول مرة مولد كوزنغان باش أبينين لا لإعدام السوق الأسبوعي. ماشي ما مش السن من بين الاختصاصات يجا المجلس البلدي هي التنمية المستدامة. أيا رئيس البلدية أقوى تجيبو المهم ما نشد فيرما الرخص للبناء وها نغ الإصلاح نغ الشهادة السكن نغ الشهادة نتفاوت دوامة. قال المهم ما نشد المكتبي كيكدينا لا أغلبية لا معارضة. المهم منوال هو ما تخلق التنمية ذي زنديتي غاو منو فوق خاص ثلاثة نديتو مزغنغان
المتنفس الوحيد والأوحد اللي هنديتو مزنغان من يعني هو السوق وفغار سميعادات الأسر. أليس فيكم رجل حكيم؟ ما غادي نبغي غزال على الأسرة قاش دي بوبريت نوار أو أنا واش شركة نغد المعامل أرمخية يفتاو كيف من سي غيمونسو. لهذا الخطر ساكنة مزنغان النواحي التجار مزنغان النواحي، ولكن نهار من يوقع نيغو ما يسمينو غالمية المجلس البلدي يوقع في الخطأ منها نهار مختلف الفعاليات كارنتي السوق، ولكن ماني صار المشكل ماني صار هو لما يديروا المكسب ظهر ديني شيء وذان يعني سوبور سونسن نيغس القوة نسن نيغس الصحة نسن نيغس المادة نسن نيغس التحالف السياسي سن ذويت خطير. حملات انتخابية سابقة لأوانها من منطقة الميزان والله يا ودي يظن طفايد السوق مزنغان غاصداس نهار شكي سي غاسان نيغ جروبون شي سي غاسان ثوسيد اش بنتا سبحان الله ما غاهم شوغن بوم ما تهضر مثيل ما تحشم خيوذا ما وزما مويسي غير كفى لاعبا بالذقور أكفى لاعبا بأرزاق الناس وقريحتكم عطات شتو فضو تسجدو شكل حي أخايا سنغاد غاصم مارس بيتاني نهار غاس سوق المهين مكسير زي براناضا أقدر الميزان أثيحونا بزنغان مارترون رقهاوي دار ريستوران دي الشارع محمد الخامس مارترون وليت غاد تنقيل ولا وما بالكم عليك يروح السوق نيشان من غير يوقع بزنغان بالله عليكم عليك يروح السوق نيشان على حسب المخ تيكل ما رانش نتفضل ضد الحقره قلت راه المجلس البلدي خطو غير نسني قرار مسجل خطير الاعدام السوق اش الحقيش كتحمل غادي تسيري مشاه لا وما سمحي واخا دابا واش تجيك شاه هاد السيده مشى نمشاو مينو عز مزيان تناضل مزيان واش قهواني ضد شاه تناضل تحيه كلشي ناضل التاجير الصفحه الاعلاميه ما ريتسنت كاينش المجهود جبار الحمد لله غنغدا نيتام يجن الطفره اعلاميه اللي هنديت المزغان والله الا تسمتيش المثل على الصعيد الاقليمي زعما التحيه غزير من برا الصفحه ديال المزغان ما ريتسنت تيحرمين يحرم ما جداو مني غايتنا تناضل ولكن وانت ناضل باش تكتب 7 مشاهد لا ما يعز لا وانت ناضل باش تكتب 2 مشاهد ترى كمشى مثلا ليس 4 متر ديال 4 متر تناضل كي كنمشي اتنكاد لنا وكي كنمشي قصح نمشي كيما انايا ولكن واحد ويا تسيموشا الناضل غير الحق ما تعجبش الحق كسي مشى نشوحش اما ما نفش دربو كيشان الحيز اقواش الجهاد داك السي 2 مشى نيك 3 نيك 4 اسمح يوم يعز اوني تدرح هاد السي مشى نشوحد القطاع الكل قطاع يتجان تسمى منتمي للسوق غادي نظم يخفنس شي ما يتقمم ما يتقال فتنه ما يتقال فتنه كحشومه وعيب وعار عليكم والله لا حشومه هادشي طاون زعما ما رانيش نختلف ننتقد شنو نظلم ولكن ما دام يزد المكسب وضيع بخرطه الفراحات يسيت خرطه الاسر اللي تو يتعاند اقسم بالله الذي اني اسر واحد سنتفوت هو ما 9 شهور الاولياء الامور نخدم نزيد السوق 9 شهور واخدين من صاحبي يولا كسنا ساعه موامر في ساعه نتفاوت الله يرحم ليكم الوالدين غزان بعين الرحمه غير خالط المكسب ديال قبل بعد تضافر المجهودات في جميع الاطراف قمرت ديال المجهود ولكن يعني 17 شهر بابا واحد يكبر خشاب ها باش ننتقل في المسؤوليه اغاص وتجيبو يا سعدو تكاكيوها قالوا حمص قال ندير في نوان تويش ولكن وصلت اللعظ مناش وغابي لا صاحبي اللهم ان هذا منكر لهذا نشد الساعه المجلس البلدي الاغلبيه المعارضه هذا كان الفضل غا الميزان ان يوقع التقسيم العادي يموشان ونيتو غادي يجو مشى هذيك السنه يجو مشى واحد السلاح اثنين يموشى اي قطاعات مساقايش من السوق هذه نموذجيه وحتى السلطه قام التخميد استقامه موحده قام يدش قانون السلطه الاعضاء المجلس البلدي ما رايتسم هذه الان باش ان شاء الله وتقوع واش المشكل قاشي ما نخص الصبي حد وانا خص الفتنه حد الله يرحم لكم الوالدين
كمل ما نغير مورا هيا المكسب كنمشي نجي الدرس السكان الاقليم النضال يكملني على الصعيد الوطني الحمد لله توجد الترافع من المستوى والله ما يقيم في التاريخ ابا من اباء وكاره من كاره كل الامور الحمد لله ربي يسر نغدا سنتو غيتقينو كنكمل المخوينات وفارق بوي مش الوجهيه ها كل شيء كسيام شنز الله يرحم لكم الوالدين وايتيني بو العشوائيه الخضابه تيري وحداس ينزلوا زناكسون واحد ساعه الجوطيت واحد ساعه الكسيبت وحبس وتجيبو فران يتعنادي فران اللي غاس كونتاكتك فران اللي وشي فران شوف فرانك لا غاس يضبع والله يا ودي ما غاتدعنش منيح افني وتجيبو تدعنش غير محمد عزيزي افني وتجيبو تدعنش اقش مسؤول امام العباد وامام الله اقدر خدمت الله يرحم ليك الوالدين المكسب يدوار هادي اللي غيش تنقيتي ضروري يخصها السيوره تنقيتها يخفى السيوره الميساج المجلس البلدي المزنغان انا ملي نحسن مع الاعضاء المجلس البلدي المزنغان مريضو الصوره الاغلبيه المعارضه انا ملي نحسنهم ديال الخطا الفاتح اني نثقيل محمد الله من الوالدين كنساوم انا ملي نحسنهم ديال الخطا اني الفاتح يثقيل يكاتشان العضو زي الجماعات يتجا المجاوره الجماعه مزنغانه كني يعاون نمشي ما نمشي نسال المجلس البلدي المزنغان المرفق عند السوق الاسبوعي قط غاس تاعو واه اوكي قصنا ديال المجال الترابي نديتو نصنع يلقى الخطا فادح اوكي واه ولكن راه منو ماش نساع الجماعه بني بويفرور واحد تسكر بعض التريكتو عرف نضرب بعض قوميا نضرب بعض خدام نزيد شو مع راني غازينيا ما يميت غتسك قنسني لا ترابيه ويجيبو تابع الجماعه بني بويفرور ولكن ذي يجي الفئه يجلدكم من التجار يجلدكم من المستهلكين ما نستسن تسن ديال الجماعه برور وفرور خيار ازرنغان سكتو انا نخدم الكزران ولكن الحل وعرفوا عيونه وزيد غادي يكذب كمان جا حتى براتي بعض المراهقين السياسيين تسن غادي تصعبوا التكاكي ديالي تاع الكزران بزاف عليه وهي زرغان غاس رجال الناس انا ما فاهم عطيو سي تري 2 يور ديال السياسه غادي تصعبوا التكاكي وهذا الميساج للجماعه في الجهه المجاوره الجماعه ملي سيدان شباب لوطا الطاسي خدام الطاسي تجاريا تسنجي الجماعه ملي سيدان توين 6 8 خدمه فني عاوسين ربي قد هو الجو العنصريه لا شي نقامه لا تسنا تخدم الكسوكا هادي ياس بنادم زي فيكي كادي يخدم هادي ياس بنادم زيد دخله زيد داخله وهذا المغرب مره شي غنهبو القبليه وغنهبو كذا مره ويتجمد مغربي غادي سادي يخدم وحتى مره زيباره يخدم ولكن راه من نوع المجلس البلدي المزنغان ما يعاونش المجلس البلدي نيغ القرويه نبني سيدان الجبل ما يعاونش المجلس القرويه نبني سيدان لوطا ما يعاونش المجلس الجماعي نبني بويفرو ما يعاونش المجلس الجماعي نيكسا ما راه الحش نخاو ما راه غزان ديال المنكر ولكن يسكت حتى شابالا يسكت حتى الاليات يعاون حتى الفكره ما راه السخاو ما كيسان القهاوي التكاكي موتال ولكن نهار ملي تيبان السوق ما راه السكناوند يولي غير يخدم هادشي مرحبا شي نتمنى في الاسواق مره ديال القرى ولكن الشرط هو هذه يعني زي المتضررين نخشى نجي نعاود ما خاصه ديك المداخله هذه ريت مستعجب بالحقره امشى وارده وما تحمل ديك كيما تنقيتني واش تشرح لي سمحيه واه كما الاخوان باش تسمع باش نوضح الامور الشاف في كلشي خنيسه شي ما مش كلشي خنيسه وهذه من غير فهمنا الميساج اين قالت نشد اتفق الاعضاء المجلس البلدي اغلبيه ومعارضه اتفق ان شاء الله السلطه رنتج باعتبارها نتفي ضامنه الامن والامان السيروره نتوزيع الاماكن مختلف التجار والحرفيين يتمارسن في السوق ذا الامن مشكور غنمشي نزرامي دني تكير غني يحفظ سيدي ربي راني فنيتو غين صاهري باش ما توقعوش راني فيها هاد التجار هاد بعد نيج 100 متر غاز زاد غنحيدني وش الفاق خلاص سبلانو كل جنا ديك السيام شانس راه اللي غادي يوجه ماني خص نتا اللي غادي يوش ما مشي خص نتا قد ما انايا يتجنخو يعني زي بعض الاخوان قاين ديني يعني تمارسن يجنوع من الحقره مطايطاي يعني ربي يشوف والعبد يشوف الشي المنايا وزما خاص نسقا وزما يعني غنقنتي الطويل انا عذويا مني وها والتصميم وذان لومنانا يعني قناش مادام تغتكسيم المبادريه نسوق زوج مزوا تغط رفع مخاز زوج مزوا نهار ما خاص سقام كتوقع الحقره التوقيع ديال يعني الاستواء على ملك الغير ثانيتا
نفقت البث المباشر ونتا باش نوضح. يعني يتحمل المسؤوليه الاولى من الدرجه الاولى المجلس البلديه، يعني يساهم ذي منايا، يساهم ذي الخروقات هذه السوق الاسبوعي. السلطه المحليه نشي نتناشد المجلس الجماعه مزغنغان، يعني غادي يضرب من يد من حديد ذي منايا، غادي يعزم التحقيق ذي منايا، هذه هدف، هذه التقسيم بعدل برضا. انا كتاجر نش قبرك هذه السلطه هذا يفكش امشانينو اتكسير بكل قناعه، هذا حقهم مشانينو بكل هدوء ونظام. ولكن مالك سيد نمرو وبنادم عادي يوزي الساعه سايفيت قواق برخشا. ثاني تنقرصن من هو المسؤول عن هذه العشوائيه وما هي الحلول؟ من هو المسؤول عن هذه العشوائيه وما هم الحلول؟ يعني الحلول قباينين، الحلول يتجنخو يزي غيوقع التقسيم التراضي الهدوء، يعني يستمر السوق قباين هي هذه يدخل المجلس البلدي السلطه المحليه، هذه التقسيم بعدل برضا. ثمانية الحل ذوانيت الحل الانسب. السوق الاسبوعي بزغنغان يزي غيمارس اي واحد تجاره نص مكرمه معززه وما مش نسراسي الاخوان بلا انه تبدار النمروات ذيني بعض الاشخاص هاش نزكور اقول تشوات يا ربي العالمين، اتقى تشوات الله سبحانه وتعالى، اتقى ربي قواعد الدومير هاديش نحاجف قنارق شادي الشواذ تجيبشا، اتقى ربي طاح تبدار النمروات يتبدار النمرو زكم شاني تك النمرو نص. كيف يعقل منايا غادي مطايتاي زعما وتجوغيني اللهم ان هذا منكر. مين تعنيتك في ملك الله؟ مين تعنيتك من انت في ملك الله؟ مين تعني ونيت هذه المرفق عمومي فكشان خد الدوله فكشي دي السكينه التجار زي تستافدن وتكشي بوي الاشخاص مرات كشي ديال الاشخاص معينين. هذا نغيني نلقى كشي ديال الاشخاص معينين انا ما يسيور شنجيجان انا ما شنجيج اللهم ان هذا منكر، انا ما شنجيج اللهم ان هذا منكر. مادام السوق يمكشي السكينه فضاء عمومي استفدن الحرفيين استفد السكينه مرحبا. مرات كشي ديال الاشخاص هذا يسكن ما مخسان قال لا السوق بشنو ونيتا لا الحقره مشاو ثانيتا لا العشوائيه مشاو ثانيتا لا الشنوات نقبرشا وانومبو الزادايس وانومبو انت عيشيت الحقره لا ذيني وذن تروج خمي غادا بنادم غاصا 40 50 سنه يكتا 30 سنه التجاره ديال السوق التروي تاعنا يومي كشي مي مشان قادي ني غيستافدني تجاريين قديما ذيني غيستافد ندير مزوله. اما يعني تو غادي الشارع يعني كذا هذا سنسخ المساحات تمقرات تكسي كلش، ولكن قاغاو ما يعزن قال المواطن والله ما ذيك الحل. المواطن عادي التاجر ويتقبوا الحل والله ما ذيك الحل الا ما تدخل السلطه يدخل المجلس هذا معاونا السلطه المحليه هذه التقسيم هذه الهدوء هذه النظام مرحبا. هذوك النمرينو هذوك النمري ونيتا هذوك نمشوا العزيزيه وريجيك السيام نمر النص يتحاهم مشى الناس يتمارس التجاره نص مكرم معزز يعجب سيدي يقذوني وسيعجبوني شغلني الناس. ولكن السنيلات كاش السلطه ولكن شمالي شيء المواطن عادي يوزدوك شي النمرو قوات قبرخشا واخا ذي غايق مالي غايق وهذا قبرخشا واخا ذي غيستاس مالي ذي غيستاس وقبرخشا. بركي النفسيه اماره بالسوء، النفس اماره بالسوء. توغا كيجو مشان كسي مشان توغا ثنايا كسي ثنايا، ولكن الاستواء لا اتكسي 4 5 لا اتبدر لا اتحقا لا اتشاري لا اتزنز لا وذاني تتكغاس التذكير يا الرئيس البلديه يقيم كاين غير الحوار داخل المجلس البلدي ان السوق تشخي التجار تشخي السكينه لا للصناصره لا للبيع لا للحقره. ونتمنى زي الرئيس البلديه هذه يكمل خوار الناس هذه يكمل الوعد الناس ما مش غادا نغينا هذه يدخل انت شخصيا الشرطه الاداريه السلطه المحليه ديال السوق النير هذه التقسيم بعدل. الشينا كان غيكيس مرحبا الف مرحبا، ولكن السوق ما يمكش لاشخاص معينين هذا نغينين قيمكش لاشخاص معينين.